من غيرك تا حد ما يعيشوا معنا الاجواء كيفاش. شديت كلشي تشفى. خدينا الفلوس. شحال كدبت جاي حيتنيا، كنكتب والدمعة في عينيا. عافاك ماما، سمحي ليا. دابا الذهب حر. ماما امانة. ما فيها لا الا ولا حتى ثمن ديال المعقول. ما نعيش ثانية، الحمد لله تيحفظ الوضعية. السلام عليكم la famille، تخات الا بغيتي توصل. كيف راكم؟ مزيان؟ نهاركم مبروك. اليوم فيديو spécial، اليوم فيديو نقدر نقول لكم ماشي بحال اي فيديو غنديرو في la chaîne ديالي في يوتيوب. الناس مولفيني غير بال motivation، اليوم معايا ال motivation شخصيا. كي دايرو؟ بخير؟ لاباس. الناس راه عرفتي شنو تيسولوني عليك ديما، انستغرام، يوتيوب. بعدا دخلتي فهمتي القلوب بزاف ديال الناس، والكلام وصل للوالدين، وصل حتى للولاد، يعني هذه حاجة زوينه. وكاين امهات غيتانسبيراو منك، يعني مزيان. غيسيبورتيو ولادهم في هادشي هادشي اللي كان، هادشي اللي بغينا. باش يمشيو في ال sport، وهذه حاجة زوينه. داكشي علاش اليوم الوالدة راه جبت ليها واحد ال cadeau. المهم هي راه دابا عارفه ال cadeau شنو هو، اللي هو الذهب. دابا ديك الكلمة الشهيرة ديالها اللي قالت، اللي دارت ال buzz ديال بصح، يعني فيما كنت كندور في انستغرام، في تيك توك، في فيسبوك، كنلقاها، اللي هو الذهب ديالي هما ولادي. يعني انا ما غنشريش الذهب، الذهب ديالي هما ولادي. وبصح يعني راه الولاد راه هما خصك تانفيستي فيهم. بزاف ديال الناس غالطين في هاد القضيه، الوالدة ما تيبغيوش يستثمروا في ولادهم. بزاف. استثمار، المشروع والاستثمار هما وليداتك. دابا وليداتك غديرهم بحال شي مشروع. مشروع ملي كتبغي دير واحد المشروع تتفكر فيه بزاف وكتبغي تنجح فيه. هذه انا صراحة كنحس بها وكيحسوا بها بزاف ديال الناس، هو ان ملي كتشوف والديك كيضحيو معاك وكيتقاتلوا معاك وكتشوف les gestes الزوينين، كتجيك حشومه انك تمشي شي طريق خايبة او لا دير شي حاجة خايبة وطيح لهم راسهم. ما عرفتش انا واش غير انا اللي كنحس بها ولا بزاف ديال الناس. داكشي علاش انا ملي كنت شفت الوالدة كدير بزاف الحوايج وانا باقي صغير، يعني عندي 17، 18، 19 حتى 20، يعني الوقيته اللي كان خصني، الا كان عندي الضغط بزاف نقدر باقي مراهق نمشي لشي طريق خايبه، ولكن سبحان الله كنت كنتفكر les gestes، الوالدة مسكينه شنو كدير، كنجي كنلقى repas، يعني كتسيبورت يعني بزاف. وكاينين بزاف ديال الامهات هكا. داكشي علاش انا كنصح الشباب يشوفوا في والديهم، يعني غير شوف ديك التمارين اللي دوزو وتفكر، وخصك توصلهم، يعني ما توصلش انت، خصك توصلهم هم. داكشي علاش اليوم غنوريهم بعدا ال cadeau. مرحبا. غادي نوريهم كيفاش شريناه. مرحبا. ها هو ال cadeau. أنا دابا هما يعيشوا معنا الاجواء كيفاش مشينا شريناه. اليوم الذهب غيمشي يشري الذهب للذهب، فهمتوا؟ يعني اليوم غادي نشري ليها شي سلسلة زوينه. المهم نديها معايا تختار، كنت باغي ندير لها مفاجاة ولكن ما عرفتش شنو نشري ليها. داكشي علاش غادي نقول لها يلا غادي نمشيو نشريو الذهب، وغتمشي هي وتختار الذهب اللي بغات. انا normalement اي حاجة كنقدمها la famille ما كنبينهاش، ولكن هذا الفيديو درتو باش يستافدوا العائلات ويستافدوا حتى الدراري انهم خصهم يتقاتلوا على والديهم، وحتى الوالدين خصهم يسيبورتيو ولادهم باش حتى هما من يوصلوا ان شاء الله يعوضوهم على كل شيء. دابا خدينا الفلوس، دابا غادي نطلع عند الوالده. انا علمتها déjà، علمتها، قلت لها الوالدة راه غادي نمشيو نشريو الذهب. قالت لي لا ما تكلفش راسك ماشي مشكل. قلت لها لا والله حتى غتمشي. انا عارف الوالدة واخا غتمشي ما تبغيش تختار شي حاجة غاليه، فهمتيني، باش ما تاديش. كنعرف الوالدة كيفاش دايره، كتكون باغا شي حاجة وما تتقولهاش. سبحان الله، الام القلب ديال الام فشكال. داكشي علاش دابا تبعوا معنا، فيديو غيدوز زوين وغيموتيفي بزاف الناس. تحياتي. يلا هيا الوالدة غادي نمشيو دابا الله يرضي عليك. ناخذ الذهب. عارف اخبارك ولاو عندك les fans اكثر مني. تنشكرك بزاف، ياك. دابا حنايا درنا ال documentaire، فهمتيني، ولكن شكون اللي attira l'attention؟ هما الوالدين، الوالدين كثر. داك الكلام الزوين وصل للوالدين، موتيفيتي الوالدين حتى هما. ضروري. يعني شي حاجة زوينه، وكيدعيو معاك وكيقولوا لي ضروري الله بغينا نشوفوا يحفظهم، الله الوالدة يحفظهم. ديالك. شكرا بزاف، والله الا شكرا. ودابا غادي نمشيو ناخذ الذهب. ياك قلت لك الذهب ديالي هما نتوما. ولكن الذهب اليوم غيشري الذهب للذهب. الذهب انا ما باغاش الذهب، باغا نتوما لا، هما لا، الذهب لا. ديالي. كنت باغي ندير لك مفاجاة ولكن ما عرفتش شنو نشري انا، حيت ما بعيد على هادشي. لا لا، ما تكلفش واش راسك. bracelet ولا والله سلسلة شوف، ولا الله اعلم، ما عرفتش انا داك انا الشيء. خصك تعرف واحد القضية. ولكن غتوعديني غتاخدي شي حاجة ساويه، ماشي غتمشي تشوفي الثمن. بلاتي بلاتي، خلينا نهضر. انا دابا كنقول لك شنو كنقول لك، انا والله ما كيهمني الذهب، ما كيهمنيش اللي دار الذهب. انا ولكن شنو le geste qui compte. شوف الذهب ديالي شنو هما؟ هما انت واختك. نتوما هما الذهب ديالي. الله يخليكم ليا ونشوفكم داكشي اللي كنتمنى ان شاء الله. ويبعد عليكم بني ادم. وعين بني ادم. راسك مزيان بعدا قلت لك وجدي راسك، ضربتي لي الحطه تبارك الله. ايوا صاحبي انا غنخرجوا. يلا نخرجوا. الوالدة بغيت نسولك، حيت الامهات كيبغيو ولادهم، ولكن صعيب تريسكي معاك الام ديالك في شي حاجة اللي كتشوفها قدامها الضباب، يعني ما بحال شي واحد بحال ال situation ديالي. ماشي اي ام غتسيبورتي ولدها. بحال مثلا كيما ديك الساعة انا ما كنتش خدام، يعني كنقرا باقي، فهمتيني، ما عنديش واحد المدخول. وكنتي يعني بعتي التليفون، بعتي الزربيه باش انا كيف فهمتيني غير ولدك تنقضيه من البلية، حيت انا l'entourage ديالي راك عارفه كيفاش داير. زعما كيفاش درتي هاد القضية؟ راه ماشي سهلة والله ما سهلة. وراه الامومة هادي ما يمكنش. كاينين امهات كيضحيو، كاينين اللي كتبيع اللي وراها ولا قدامها. انا كنعرف امهات كيضحيو بالغالي وبالنفيس من اجل ولادهم. لا زعما كيفاش سيبورتيتيني في ال sport على قولة الله اكبر. ضروري، انا شفتك غادي متجه لحاجة مزيانه ماشي خايبة. ثقتي في داكشي اللي كان. ثقت في داكشي، ثقت. وسبحان الله قلت انا مع راسي كنقول واحد النهار غادي يوصل، واحد النهار غيكون ان شاء الله معروف. بزاف د الحوايج كنت تايقه في الله. ودابا شنو هو الاحساس ديالك؟ الاحساس ديالي زوين بزاف. لا دابا ملي تيتلاقاك شي واحد وتيقول لك اسامة، بغض النظر على ال sport شي حاجة، اول حاجة بعدا هي التربية. ان الرياضة بعدا كتربي بزاف. علاش انا مشيت كمايل للرياضة؟ قلت انا الرياضة الى مشيتي فيها صافي انا غادي نكون مرتاحة، حيت الرياضة راه تربيه. انا علاش انا كنصح الامهات بزاف انهم يمشيو مع ولادهم يسيبورتيهم في هذا ال domaine هذا، ماشي في اي domaine، ماشي ال musculation ولا شي حاجة، اي domaine ديال الرياضة. حيت الضغط ديال العائلة، الا كان الضغط ديال العائلة من جوج ديال الطرفين الاب والام، الدري ما كيستحملش. اما الا كان الضغط غير من جهة واحدة كيقدر ينحرف، فكيقدر ان يدير على وجه الام ديالو وتضحي. اما راه من كيكون دري باقي مراهق وانتوما كتضغطوا عليه راه ما غيراعيش، والله ما راعيش. شنو الضغط؟ غادي يقول والدي ما تيبغيونيش، راه نمشي. والضغط شنو هو؟ الضغط راه تيولد الانفجار. والله العظيم ما يمكنش الانسان يضغط على ولده، الاب تيضغط. الوالد كان زير ليا على مصلحتي، ولكن انا كنت واحد الضغط فيا، كان واحد الضغط ربي اللي عالم. تنقول انا دابا تنبغي هذا الشيء وباغي نخدم وما كنلقاش، وما عرفتش شنو غندير، والوالد حتى هو مزير. وحق الله تنقول ياك ما خصني نسمح في هادشي كامل. وحق الله شحال من ليلة كنقول صافي هادشي اللي انا يبرزطني مع دارنا نسمح فيه صافي ونرجع ولكن كنلقى الوالدة كتسيبورتي ونفسي ما كتسمحش ليا، داكشي علاش كنكمل. يعني هذاك الشيء، شوف هذاك الشيء اللي قلته في الفيديو راه غير شوية، راه ماشي كلشي. الوالدة هانتي المحلات كاملين غندخلوا وعزلي وتخيري مع راسك، فهمتيني؟ انا في اخبارك، انا درت لك خاطرك باش تعرف. دابا الوالدة ماشي مشكل، انت راه عارفه الوالدة عمرني صورت شي حاجة كنت ما عمرني، الا انت لا الوالد لا اختي، ولكن بغينا نديروا هادشي باش نوصلوا غير message. يعني هذاك الانسان اللي كان عالي على المجتمع ما داير والو في حياته، ما كلشي كيقول عندك تولي في حاله، حنا بغينا نبينوا لهم ال résultat، وهادشي راه والو. اللي جاي ان شاء الله احسن. ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا. انت قلبك زوين وابيض وكتبغي الخير الناس، وربي ما يخيبكش، ما يحشمكش، حاشا ربي يخيبك، والله ما يخيبك. قلت لك شحال من مرة تنقول لك شوف غير صبر، شنو باب الصبر ما عليه زحام. قلت لك واحد الوقت غتوصل وغتحقق كاع داك الشيء اللي بغيتي ان شاء الله. يا رب ان شاء الله. يلا الوالدة جن la famille. المهم حنا وصلنا لعين المكان. ما عرفتش كلشي زوين، كلشي زوين، صعيب تعرف، ولكن شي ضروري تكوني عارفه شي حاجة. الوالدة باش تعجبني فيما كنمشيو ونتقداو الحوايج يا ما تصغر. الوالدة ما كتشريش من عند محل واحد، غدور دور دور عاد. دابا هذه كاملة دابا شوف تبارك الله. شي بواطه ديال الزاز. ياك. ايوا ندير شي بواطه تكبر كبيرة. بينا راه الناس غيجيو عندك. نديرو تبارك الله، بواطة. الفيديو غيجيو عندك الناس بزاف. ياك. ها باش تعرف. اسيدي مرحبا، غادي جا مرحبا. شوفي عجباتك؟ زالة تبارك الله وصلات عندك. دابا هذا الذهب حر. ويلي ويلي، علاش كنعطيو التوصيل على الذهب اللي ماشي مزيان؟ داكشي. التوصيل بالقاعده، كلشي بالقاعده. هذه نعم سيدي 5000 درهم. 5000 درهم. ما فيها لا الا ولا حتى ثمن ديال المعقول، وثمن غزال ما عندي ما نقول. عجباتك الوالد؟ لا زوينه. هاني. تبارك الله. لا زوينة طويله، على حسب الشهر غادي تجي النظام زوين، ما فيها لا حجه ولا والو. هاني هاني سيدي، ها الصافي تركز. يلا تبارك الله زوين. ناضيه. الله يرضي عليك. العقبة الحاجة أخرى إن شاء الله. ايوا تبارك الله، الله يسمح لنا من الوالدين، ما عندي ما نقول. الله يدخلك بالصحة والسلامة يا رب. العقبة الحاجة أخرى إن شاء الله. إن شاء الله. هذا التوصيل ديالك. الامانة ديالك. يا بسم الله، ها نعم سيدي. ديال مراكش. ناس مراكش الله يعمرها. الله يا ودي مرحبا. ناس مراكش الرجولة اللي جا راه قنيطره مراكش. مرحبا، الله يا ودي. تهلا فيكم. الصحة والعقبة الحاجة أخرى إن شاء يا الله. ربي آمين. الله يا ودي. خويا شكرا بزاف بزاف. مرحبا وألف مرحبا. هاي شكراً. نعم تبارك الله عليكم. الله يعاونك اخويا. الله يخليها عليك. العز. تبارك الله عليكم. الله صافي دابا الوالدة بالصحة والراحة، ولكن بلاتي نشد انا اللي خطف شي واحد. دابا ال biceps خصو يخدم مزيان باش فهمتي يجي شي واحد يطير بموطور نولي عرفتي نولي قروج. لا لا كاينش اللي اذينا، القلوب طيبة مزيانه ما كيأذي احد. المهم دابا جينا الماكلة، الوالدة كتجي الماكلة صافي الهضرة. جينا انا والوالدة، هذه احسن وجبة عندي ياك؟ احسن وجبة. الدجاج ديال mini chicken. ماق على هاد الوجبة ديما تقول لي اليوم ما فيه اللي طيب. بغيت ديك الوجبة هي الصحة والراحة. جا قنيطره مرحبا بك، دجاج واعر ديال mini chicken مرحبا بك. ماما كنت واعر، اشهار خلصوا ما فابور. فابور ماشي مشكل، دير ليها في سبيل الله. المهم ناكلو لا والله يدخلها لك بالصحة والسلامة. الله يحفظك ليا، الله يخليك ليا. جاتك ناضيه الوالد. واخا هذا ذهب ولكن انت الذهب غالي. احنا ان شاء الله غنجيبو الذهب، غادي نمشيو شي compétition على القدام. الذهب غالي. ما عرفتش كيفاش خرجتي ديك الجملة. هذيك الجملة ديال الذهب. ديال قلتي انا ما نديرش الذهب، الذهب ديالي هما ولادي. يعني كيفاش جاتك هذيك الالهام ديال انك تحطي هذه المقولة؟ راه منين تانسبيريت من الوالدة ديالي الله يخليها ليا. الله يحفظها. كانت تقولها للوالد الله يرحمه، كان الوالد نجار على قد الحال، وتبارك الله حنا 10 د الخوت كنا. ربنا احسن تربيه الحمد لله عليها. وكانت كان جاتو شي فرصة انه يمشي لبرا، فشنو قالت ليه؟ قال لها غادي نمشي لبرا، غادي نبرعك ذهب، غادي نعوضك على اي حاجة. شنو قالت ليه هي؟ قالت له لا. قالت ليه، قال لها غنشري لك الذهب، غنبرعك ذهب. قالت له شوف الذهب ديالي هما ولادي، ما خصكش تمشي. مشي الوالدة خديتيها. الذهب ديالي هما ولادي، يعني ما بغاتوش يمشيو، يقدروا يخرجوا يتشردوا، يقدروا الاب عنده دور مهم، الله يستر على الطريق. المهم قالت لي خصك تبقى هنا باش ولادك يطلعوا رجال ويطلعوا صالحين. ال documentaire ديال عبد الاله كان تبارك الله عليه، كان inspiration. تبارك الله عليه. من هذا المنبر تنقدم له التحية. تبارك الله عليك عبد الاله، الله يحفظك، الله يحفظك من كل عين، والله مسيره موفقة ان شاء الله. داكشي علاش inspira بزاف ديال الناس ولا صال عمرو، والحمد لله يعني ال fitness في المغرب زاد خطوة للامام، وهذا الشيء حاجة زوينة كتشرفنا وحنا فرحانين. يعني راه هذاك الفيديو هذا كما قال عبد الاله كان هديه للشعب المغربي، يعني الوليدات وحتى الوالدين. المهم ال message من هذا الشيء هو زعما supporter ولادكم وحتى الولاد يراعيو لوالديهم. هذا هو ال message اللي كاين. ما قدرتيش تقدم شي حاجة مادية، قدم معنوية. غير داك الكلام الزوين لولدك ولا بنتك راه كيخليه فرحان، راه يكون مقلق وربي اللي عالم به تهضر معاه غير الام ديالو ولا الاب ديالو بطريقة زوينة كيفاجئ عليه. كيفاش؟ داكشي علاش حنا ما قلناش اننا وصلنا، حنا باقيين عندنا احلام، ولكن شنو قلنا؟ هو اننا ما مشيناش طريق خايبة، هذا ومشينا هو لجأنا المهم. لطريقه طريق زوينة و inspirينا دراري صغار، والحمد لله كاين الناس دخلوا بسببنا la salle وقادوا حياتهم، كاين اللي كان مبلي ما بقاش مبلي. يعني هادشي زوين للمجتمع ديالنا. هذه في حق هذه، شتي هاد ال documentaire راه رساله. ماشي علاش كنوصيو حنا الوالدين supportيو ولادكم في هاد البديه اللي كيكونوا كيقراو، يعني ما عندهمش مدخول وكيبغي يتريني، يعني ماشي مشكل كانش عندك امكانيات انك تخلص عليه la salle، يعني تشري له ماكله، يعني عندك امكانيات خذ له داكشي، ما تحرموش. علاش؟ باش هو يقرا ويتريني، حيت القراية دابا، شوف، القراية مهمة بزاف. انا هذا message للشباب كاملين، دراري وبنات، القراية مهمه، هو انك تكون كتقرا مزيان وفي نفس الوقت دير sport. قسم وقتك، فهمتيني؟ ما ديرش الغلط اللي درت انايا. هو انت قسم وقتك. الحمد لله انا حيت خدمت على واحد ال côté مزيان وربي عطاني. داكشي علاش انت ما ديرش الغلط، ما ت risquيش بزاف، قرايتك مزيان. قرايه ثم و l'entraînement، والديك اصلا ما يشوفوك كتقرا مزيان غير supportيك automatiquement. قرايه ضروريه، القراية من الانسان ماشي يخلي القراية ويمشي يتبع واحد الطريق. لا، هذا غلط كبير. خاصك تعرف كيفاش تقسم ما بين القراية فيه ال risque وما بين الرياضه. بزاف. شنو وقع ليا؟ هو انني من كنت كنقرا ودخلت l'entraînement، وقع لي هوس في l'entraînement، هو انني دخلت في واحد مرض نفسي. وهذا المرض النفسي ما كنتش عارفه، يعني ديك الاوقيته ما كانت قليل اللي كيقول لك سير الطبيب نفساني، هادشي ما كانش. يعني الحمد لله دابا راه الناس ولاو كيعرفوا انه خصو يمشيو للطبيب ويتبعوا معاه، وكيخرج بزاف الناس من بزاف الازمات. انا كان عندي مرض نفسي ولكن ما كنتش عارفه، وكنت غادي غارق، فهمتيني؟ يعني غير الله سبحانه وتعالى شاف من حالي انني خرجت منه. انت ما تطيحش في هذا الغلط، من تشوف راسك وصلتي لهذه المرحلة سير هضر مع والديك، ريح معاهم، قول لهم انا ما كنحسش براسي مرتاح، راه ماشي هو هذاك. يعني باش فهمتي تقاد المشكل ديالك في البداية ديالو. المهم هذا هو ال message ديالنا. هذا الفيديو كان ماشي على حساب ال cadeau، الوالدة راه تسهل الدنيا كامله، mais كان message ليكم هو انكم ديروا والديكم قدامكم وتقاتلوا عليهم، وربي ما غيخيبكش في الله. وحق الله دابا راه وليتي مشهورة الوالده. شكرا بزاف. شهرتي في لا. ودابا من تخرجي؟ الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. راه الناس الله الا تلاقاو يقولوا تبارك الله عليك اخالتي. شكرا بزاف على ال support ديالكم، شكرا بزاف على الدعوات ديالكم ليا، وشكرا لانني دخلت قلوب المغاربة كاملين. الحمد لله، هذا من فضل الله، رضا الله ورضا الوالدين، الحمد لله. وباقي جاي الخير. وشكرا على ال support لاسامه. شوف، ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا، وتهلاو في والديكم وديروهم هدف قدامكم وتقاتل الا بغيتي توصل. واذا وصلتي des messages inspirاو الامهات والاباء، وهذه حاجة زوينه. يعني صعيب صعيب انك تقنع الوالدين، اما الدراري الصغار كيكون فهمتي باقي صغير، يعني كيتاثر باي حاجه. تقدر تاثر عليه انه يمشي يتريني وتقدر تاثر عليه انه يمشي يتبلى. داكشي علاش انت وصلتي des messages للناس كبار واستافدوا منهم، وكاين اللي كيطبق دابا هادشي مع الحمد لله. اذا راه انت الوالدة غادا في الطريق الصحيح. خصك هادشي اللي بغينا، هادشي اللي بغينا. شوفوا الراي ديال المهم اخوتي، تحياتي وتقاتل الا بغيتو توصل. وصلنا للاخر ديال هذا الفيديو، كنتمنى تكون عجباتكم هاد الحلقة هذه. خصنا نديرو برنامج. ياك، ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر.